سلام يا أحبة يا غالين. ماذا تتوقع من ردة فعل علماء الدين اليهود ورؤسائهم تجاه المسيح؟ خافوا كتير لأن الناس بدأت تتركهم وتتبع المسيح لأنهم شافوا تعاليمه ومعجزاته العظيمة. لذلك مكتوب في إنجيل مرقس والإصحاح 14 الآية 1 و 2: وكان الفصح وأيام الفطير بعد يومين، وكان رؤساء الكهنة والكتبة يطلبون كيف يمسكونه بمكر ويقتلونه، ولكنهم قالوا ليس في العيد لئلا يكون شغب في الشعب. إذن كانوا خائفين من الشعب وما بيقدروا أن يمسكوه على كيفهم وفي أي وقت، لأن ناس كثيرة من شعبهم آمنوا بالمسيح. لذلك كانوا بيدوروا على فرصة حتى يمسكوه بمكر ويقتلوه. لذلك مثل ما بتعرفوا من الحلقة الماضية استخدموا تلميذه يهوذا الإسخريوطي لتنفيذ هذه المهمة. أحبائي، لحد هذا اليوم ممنوع التبشير بتعاليم المسيح في دول إسلامية كثيرة، بل ربما في جميعها، لأنهم يخافون أن الشعب يعرف المسيح الحقيقي ويتبعه. ولحد هذا اليوم يسعون إلى قتل واعتقال كل من يبشر بالمسيح في بلادهم علنا. لكن كرؤساء دين عليك أن تعطي أسباب لتبرر أحكامك الظالمة وتكسب موقف الشعب وموافقتهم. دعونا نرى ماذا فعلوا رؤساء وعلماء الدين اليهودي أثناء محاكمة المسيح. نكمل القراءة في مرقس 14 من الآية 53. فمضوا بيسوع إلى رئيس الكهنة، فاجتمع معه جميع رؤساء الكهنة والشيوخ والكتبة، وكان بطرس قد تبعه من بعيد إلى داخل دار رئيس الكهنة، وكان جالسا بين الخدام يستدفئ عند النار. وكان رؤساء الكهنة والمجمع كله يطلبون شهادة على يسوع ليقتلوه، فلم يجدوا، لأن كثيرين شهدوا عليه زورا ولم تتفق شهادتهم. ثم قام قوم وشهدوا عليه زور قائلين: نحن سمعناه يقول إني أنقض هذا الهيكل المصنوع بالأيادي، وفي 3 أيام أبني آخر غير مصنوع بأياد. ولا بهذا كانت شهادتهم تتفق. فقام رئيس الكهنة في الوسط وسأل يسوع قائلا: أما تجيب بشيء؟ ماذا يشهد به هؤلاء عليك؟ أما هو فكان ساكتا ولم يجب بشيء. فسأله رئيس الكهنة أيضا وقال له: أأنت المسيح ابن المبارك؟ فقال يسوع: أنا هو. وسوف تبصرون ابن الإنسان أي المسيح جالسا عن يمين القوة وآتيا في سحاب السماء. فمزق رئيس الكهنة ثيابه وقال: ما حاجتنا بعد إلى شهود؟ قد سمعتم التجاديف، ما رأيكم؟ فالجميع حكموا عليه إنه مستوجب الموت. فابتدأ قوم يبصقون عليه ويغطون وجهه ويلكمونه ويقولون له: تنبأ. وكان الخدام يلطمونه. إذن كل اتهاماتهم كانت زور ومتناقضة، ولكنهم مصرين على قتله. وعندما اعترف المسيح بأنه هو ابن الله قالوا: هذا تجديف، وحكموا عليه بالموت. وبدل أن يتفحصوا النبوءات وما معنى قوله بأنه ابن الله، بدأوا يبصقون عليه ويضربونه ويستهزئون به، مع أنهم سمعوا كلام المسيح ورأوا معجزاته. فكان من الأفضل لهم أن يتفحصوا كلامه ليكتشفوا الحق.
لأن الله لا يعطي سلطان لكافر ومجدف بأن يشفي ويقيم الموتى. ما ستفعل أنت عندما تسمع ما يقوله المسيح العظيم عن نفسه، عندما يقول إنه ابن الله؟ هل أنت أفضل من رؤساء اليهود وكهنتهم؟ هل تفحص ما معنى المسيح ابن الله، أم تفعل مثلهم وتقول عن المسيحيين كفرة ومجدفين؟ أخيرا وجدوا علماء الدين حجة لهم حتى يكسبوا الشعب إلى صفهم. وفي الحلقة القادمة سنرى محاكمة المسيح عند الحاكم الروماني وردة فعل الشعب تجاه محاكمة المسيح. وإلى اللقاء.